مش ورق الدنيا، الكل بيعافر، لكن اخرتها زي اولها. ليت ولدي ولدي ويدنا في ودنا هدا من غير صلاه، والموت يصلوا علينا صلاه من غير اذان. كان مشوارنا فرقة كعب ما بين الاذان والاقامه. عايزك ترتاح، الكلام وحش عليك. هي دي الراحه الكبيره يا ولدي. أنا شقيت كتير، لكن الغربة كيف مية البحر، لا تروع عطشان ولا تحن على مركب شراها ضعفان. عفرت على قد ما قدرت يا ولدي، زرعت بذرتك ورويت بارقي، شقيت عليك بالحلال. خبر يا ولدي، أنا عملت أرضنا في الصعيد ودليت مصر ليه؟ عشان ابن وعمر، لكن واعر واعر مشوار البولة. طول ما في ناس قوية لهدد، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أنا كنت ناوي يا ولدي لما أطلع من السجن ألم خرجاتي وأخدكم ونعاود الصعيد من تاني. بالك يا بركة يا ولدي، الأرض ما بتكذبش، تزرع البذرة وترويها وترعيها، وساعة الحصاد تجبر بخاطرك وترضيك. لو ضاقت عليك الغربة يا ولدي، عاود لأهلك وناسك، مال جدك لجدك وتبعده لمين ما يكون. بس انت مالكش فيه ميلم ولا قرش يهدك يسد جوعك. حرام كتير يا ولد، ما فيش أطعم من الحلال. ربنا يهون مشوار الدنيا عليك يا ولدي. مقبول الدعوة منك يا أبو بركة، لكن ما يهونش مشوارها غير بالحبايب، فما تقلبهاش محزن انت وتعمل نفسك ماشي. هتروح فين يعني وانت اللي طاير من ساعة معنية وعيت عليك؟ لكل أجل كتاب يا ولدي، ومحدش بياخد الروح إلا اللي خلقها. بس انت ليك في رقبتي دين وليا في رقبتك دين. دين اللي في رقبتك الأيام والليالي اللي عشناها من غيرك، ودينك في رقبتي إن أفرحك وتطلع أنت وتشوف بذرتك اللي زرعتها كيف شد عودها وكبرت وعرفت تضلل عليك. دينك إن أفرحك، أفرحك أنا. ربنا يبارك فيك يا ولدي، بارك يا ولدي. أنا ما مديونش لحد بفلوس، أختك روحك فيها، أمك دين أبوك في رقبتك،
فاكر يا ورقة المشوار اللي علمته لك زمان وانت